صدق يا علي هواي وصلت لمرحلة حبك توصل. سادتي الحضور، سوف أبدأ بقصيدة لأمير المؤمنين عليه السلام، ومن ثم إلى الوضع المأساوي في البلاد. علي في مولدك غير مسار الكون، ودموع اليتامى تحولت ضحكات، وفرح خلصوا عمرهم من بعد ما كان الدمع بعيونهم وانغرق الوزنات. علي في مولدك غير مسار الكون، ودموع اليتامى تحولت ضحكات، وفرح خلصوا عمرهم من بعد ما كان الدمع بعيونهم وانغرق الوزنات. علو الكعبة هي طلقت فيه، وخنشوف الجدار كالصراحات. علو نيتنا بيضة وللنهاية ولا، لأن عندنا يقين العمل بالنيات. علو طريق الوالد غير اليوم يا أصبح القادة بحكم الولايات. علو طريق الوالد غير اليوم يا أصبح القادة بحكم الولايات. وبكل شيء تحيدر تختلف معلومة. علي مو شخص عادي وعندنا الاثباتات. علي سيد طريق الوالد غير اليوم يا اصبح القادة بحكم الولايات. وبكل شيء تحيدر تختلف معلومة. علي مو شخص عادي وعندنا الاثباتات. علي خطك الباب وفصلك عن غيره، باء البسملة وفصلك على الايات. علي وانت علي وعادي توصف فيك، ما استغربك بفراش فوق اثبات. علي انت علي وعادي توصف فيك، ما استغربك بفراش فوق اثبات. علي مو صعب عندك من ناحية الباب، ولا مستغرب ويا العامر ايش ولا مرحب ولا تصفين حجر وانتم الكلفات. بس والله عادي توصف فيك، اذا قبل انبياء الله يتنخوا باء البسملة لا حجر القران، لان القران ناس كانوا يسمونه. صلى على محمد وآل محمد. قصيدة الصفحات الصوت. اكتب كل شيء يدور ببالك، اكتب كل شيء يدور ببالك، عن احلامك، عن ارائك، اكتب عن الجاي تشوفه، وعن هاي الايام الصعبة، وعن الموت، وعن الدنيا، وحتى نفسك متواجد. اكتب ليزك اي واحد وراح وما يوم ودنياتك صارت موقت، مثل بيقطع ويتفجر بيت الدولة الأمريكية، وما يخالف خليه يتفجر، لا يهمك خليه يتفجر، بس اكتب ما ينفعك فرصتك حتى من تموت انت مسيطر ما خايف ومصفي النية. دنياتك صارت موقت، مثل بيقطع ويتفجر بيت الدولة الأمريكية، ما يخالف خليه يتفجر، لا يهمك خليه يتفجر، بس تكتب ما ينفعك صمتك حتى من تموت انت مسيطر ما خايف ومصفي النية. بس من تكتب اذكر حالك، اطفال طورهم عيدية، فرحة ومصباح العيد، بس يا فرحة اللي ما دامت، انقتلوا بيد ما يخاف الله، وصاروا بالصفحات السود، بالصفحات السود المنسية وراحوا، بس تعرف ما راحوا، شنو ننظر منهم؟ مش عافوا ألعاب وأشياء والأوراق وقرطاسية، وأمهم ظلت تبكي وتنعى وظلت تذكار العيدية. والإرهابي الكافر يصرخ هيا يا أهل البحرين، أصرخ كلا للوطنية، أصرخ كلا للوطنية. وأخيرا إلى بعض الناس الذين خدعوا أنفسهم ولم يخدعونا. ما جاء من بعد والغزل بعادور، ما جاء من بعد والغزل بعادور، وقل لهم الكبور صوتهم حلوة، لأن كل شيء اختلف وتغيرت الأحوال، والجو صعد وتوفر الجو، وما ظل أي دليل يدلل المسيحيين، وكل شيء بهالزمن ينحسب بالقوة، وما واحد نخيته وما سمعت عذاب، إذا هذا اختلف شكل ما يتحول. وإذا عز النهار يصير حتى الفوق، حتى الفوق لو عرض الصباح هو أكثر شوي. كنت على الاقل واحد بس الموت، الموت يعني وخوف ورجوه، والضجيت اقيد طلع فيه حيل ما يردون ما يسمي يسوي. وصباحا نموذج معني يا فرعون يا فرعون، طلع فرعون اخر من اللي سوى. بعد في من وقت انا شفته بعين ويقول يطلب الجدول وما ظليت ساكت والسكت شيطان. قلت لهم قالوا ما جدولته وبين النار بيه ومشتعل وشلون اجاني وهدد قالوا لي مو هو، اجاني وهدد وقالوا لي مو هو.